شازمة، شو لإيمت رح تضلي معصبة مني هيك؟ شو أعمل لحتى أعوضك ونرجع قراب من بعضنا؟ شو قوليلي كيف بدي راضيكي، فهميني؟ اترك إيدي، خلص انساني وهاج. ما بقدر انساكي، ليش هيك عم تعملي معي؟ اسمع وهاج، نحن افترقنا عن بعض وقت اللي انت بلشت تحلم تتزوج سارة. أنا بقدر أتحمل كل شيء، بس ما رح سامحك أبداً على خيانتك لإلي مع سارة. خلص مشي الحال يا روحي، سارة طلعت من حياتنا للأبد، افهمي؟ عن جد طلعت؟ بس أنا حاسة إنه أنت لساتك ناطرها. شازمة وثقي فيني، ما في شيء من كل هذا الحكي أبداً. خلص شازمة، أنت بتعرفي منيح إني كنت دائماً معك، وبعدين نحن اخترنا هذا الطريق الصعب مع بعضنا، وهلأ بعد ما قربنا ننجح صرتي عم تفكري تتركيني. معقول هالشي؟ لأنك واحد خاين وهاج، وأنا وثقت فيك لأني كنت بنت غبية وطيبة، ما كنت عرفانة إنه الشخص اللي معي غدار. أنا بعتذر، سامحيني غلطت بحقك. لا تحلم، ما رح سامحك.